نشوفو المثال الثالث. مثلا عندنا إكس أس 4 ناقص 2 إكس كاري زائد 2 إكس ناقص 1. بينا نديرو ليه القسمة الإقليدية أولا الأقلودية على بنقسم هاد الحدودية هادي على إكس ناقص 1. فأول خطوة قلت لكم، أول حاجة كنشوفو هي قبل ما كنديرو القسمة الإقليدية كنشوفو واش هادوك الحدود مرتبين، واش مقادين، واش ما ناقصنا حتى حد. هنا كيف كتشوفو عندنا إكس أس 4 ناقص 2 إكس كاري، يعني من أس 4 هبط الإكس أس 2، يعني ما عنديش إكس أس 3، خصني نبينو باش ما نخطاش الحساب. يعني هاد الكتابة هادي غادي تولي على شكل إكس أس 4 زائد هداك إكس أس 3 ما كيبانش لأنه بحال مضروب في صفر، يعني بحال إلا عندي صفر إكس أس 3، يعني بحال ما زدت والو حيت هذا أصلا صفر. كنبينو باش ما نخطاش في الحساب. يقدر يحسبو بلا ما يبينو، يحسب غير رد البال الإشارات. يعني كندير صفر إكس أس 3 زائد وكنحط ناقص، كنكمل هادشي اللي عندي، ناقص 2 إكس أس 2 زائد 2 إكس ناقص 1. أنا بغيت ندير القسمة الأقليدية على إكس ناقص 1. كندير القسمة الأقليدية عادي جدا بعد ما بينت هداك الحد اللي ناقصني، إكس ناقص 1. كنخدم عادي، كنقول إكس أس 4 شحال نحط هنا، يعني شنو هي القيمة اللي غادي نحط هنا ونضربها في إكس باش تعطيني إكس أس 4، هي إكس أس 3. إكس أس 3 حيت إكس أس 3 في إكس هي إكس أس 4، يعني ندير ناقص نحل واحد القاس إكس أس 4، حيت ضروري خصني نلقى القيمة اللي عندي هنايا باش نلوحها للصفر. إكس أس 3 في إكس هي إكس أس 4، إكس أس 3 في ناقص 1 هي ناقص إكس. إكس ناقص إكس أس 4 ناقص إكس أس 4 هي صفر. صفر إكس أس 3 يعني بحال عندي صفر إكس أس 3، أنا راه نسيت 1 أس 3، إكس أس 3 في ناقص 1 هي ناقص إكس أس 3. يعني كنجمع هاد الحد مع هاد الحد، كنجمع أس 4 مع أس 4، أس 3 مع أس 3، أس 2 مع أس 2. ماشي غادي ندير أس 2 مع أس 3 ولا أس 4 مع أس 3، لا، خصني نحترم داك الدرجات اللي عندي، كل درجة نزيدها مع أختها. صفر إكس أس 3 يعني بحال عندي صفر ناقص إكس أس 3 ناقص هي زائد، يعني هي زائد، يعني صفر زائد إكس أس 3. من بعد كنهبط هداكشي اللي باقي عندي، كنهبطو عادي بحال كندير ليه زائد ناقص صفر، يعني ناقص 2 إكس كاري زائد 2 إكس ناقص 1. من بعد كنقول شنو هو العدد ولا القيمة اللي غادي نحطها هنا ونضربها في إكس وتعطيني إكس أس 3، باش هاد إكس أس 3 يمشي للصفر، يعني هي إكس أس 2، يعني زائد إكس أس 2. إكس أس 2 في إكس هي ندير ناقص، كنحل واحد القويس هنايا، إكس أس 2 في إكس هي إكس أس 3، إكس أس 2 في ناقص 1 هي ناقص إكس أس 2. من بعد إكس أس 3 ناقص إكس أس 3 صفر، هذا متقابلان. ناقص 2 إكس أو كاري ناقص مع ناقص هي زائد، يعني ناقص 2 إكس أو كاري زائد إكس أو كاري، يعني ناقص 2 إكس أو كاري زائد إكس أو كاري هي ناقص إكس أس 2. كنهبط عاوتاني هادو اللي بقاو ليا، زائد 2 إكس ناقص 1. كنقول عاوتاني شنو هي القيمة اللي غادي نحطها هنايا ونضربها في إكس تعطيني ناقص إكس أس 2، هي ناقص إكس، حيت ناقص إكس في إكس هي ناقص إكس أس 2. ندير ناقص، كنحل القوس، ناقص إكس في إكس هي ناقص إكس أس 2، وناقص إكس في ناقص 1 هي زائد إكس، حيت ناقص في ناقص زائد، يعني ناقص إكس في ناقص 1 هي زائد إكس. كنسد القوس، كتمشي ليا ناقص إكس أس 2 مع زائد إكس أس 2، حيت ناقص في ناقص هي زائد، هادو غادي يمشيو لزيرو. جوج إكس ناقص إكس يعني 2 إكس ناقص إكس هي إكس، بحال عندي جوج ناقص 1، يعني جوج إكس ناقص، حيت ناقص مع زائد هي ناقص، يعني جوج إكس ناقص إكس هي زائد
إكس، كنهبط هداك ناقص واحد اللي بقى ليا، هاد ناقص واحد اللي بقى كنهبطو، يعني ولا بقات عندي هنا إكس ناقص واحد. كنجي نكمل، حيت أنا إمتى كنوقف هنايا؟ كنوقف فاش كنلقى عدد ما مضروب حتى إكس، يعني كنلقى مثلا 3 أولا 4 أولا فاش كنلقى عدد، أولا واحد على جوج أولا 8 أولا فاش كنلقى عدد ما مضروب حتى إكس كنوقف. يعني هنا إكس باقي عندي إكس، وهنا مازال ملقيتش شي عدد، يعني كلشي باقي عندي فيه إكس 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 إكس. هنا اش كندير؟ كنقول شنو هو العدد اللي غادي نحطو هنايا، القيمة اللي غادي نحطها أنا نضربها في إكس وتعطيني إكس، هي زائد واحد. يعني هنا راني لقيت واحد، لقيت عدد، هنا كنوقف، مغاديش مازال غادي نشر ونوقف، مغاديش نكمل مازال الحساب. واحد في إكس هي كنحل ندير الناقص، كنحل القوس ديالي، واحد في إكس هي إكس، وواحد في ناقص واحد هي ناقص واحد. إكس ناقص إكس هي زيرو، ناقص واحد ناقص ناقص واحد يعني ناقص ناقص واحد هي واحد، يعني ناقص واحد زائد واحد هي صفر. كنلقى هنا صفر صافي كنوقف، كنوقف حيت كنلقى عدد وصفر. الا لقيت عدد وماقيس صفر راه ما غاديش نكمل الحساب، حيت اصلا انايا راه ما خدامش في اخ. وهذا كي قلت لكم هذا المثال هذاك الباقي نتوما الباقي ديما تلقاو فيه صفر، ما غاديش تلقاو في الباقي شي عدد، لانه في الليميت ديما الاشكال الغير المحدده اللي غادي تلقاو فاش غادي يعطيكم بشكل غير محدد وغادي تحسبوا ليه نتوما كتحسبوا النهايه ديال واحد الليميت ولقيتوها شكل غير محدد وبغيتو مثلا ديروا القسمه الاقليديه، فضروري هنا خص تخرج لك هاد الصفر هذا. الا ما خرج لكش هاد الصفر راه عندك شي خطا، عاود الحساب. اذا اكس اس 4 ناقص 2 اكس اس 2 زائد 2 اكس ناقص 1 كتساوي إكس ناقص واحد عامل إكس أس 3 زائد إكس أس 2 ناقص إكس زائد واحد زائد هاد الصفر، يعني الصفر مغاديش نديرو، يعني إكس أس 4 ناقص 2 إكس أس 2 زائد 2 إكس ناقص واحد، لقيناها كتساوي لينا هادشي هذا اللي هو إكس ناقص واحد، هذا عامل داكشي الخارج عامل إكس أس 3 زائد إكس أس 2 ناقص إكس زائد واحد. يعني الحدودية اللي عندنا لقيناها على هاد الشكل هذا، يعني تعمل بهاد الطريقة هادي، زائد هذاك الباقي، يعني الباقي صفر. يعني هنا نتوما في الليميت ديما تلقاو فقط غير هاد التعبير هذا، مغاديش تلقاو زائد هذاك، مغاديش هاد الغيص هذا الباقي مغاديش يخرج لكم شي عدد لأنه غادي يكون ديما صفر. يعني نتوما ديما تخدمو غير بهاد التعمير هذا اللي هنا. غنوريكم غير واحد التقنية بسيطة، هي ماشي قاعدة ولكن هي واحد التقنية كتساعد على كيفية ماشي إيجاد القسمة الأقليدية، ولكن واش تقدر ديرها ولا لا. حيت القسمة الأقليدية ما غاديش تقدر ديرها إلا مثلا هذا ما عندوش حلول في إغ، هذا مثلا ما عندوش حلول في إغ راه ما غاديش. علاش؟ لأنه ماشي ما غاديش تقدر ديرها، ولكن القسمة الأقليدية كنديروها باش نلقاو واحد الكتابة، باش نلقاو هاد الحدودية هادي مكتوبة على واحد الشكل معمى. يعني كنلقاو هذا فاكتور هذا ما خصنا ضروري نلقاو صفر، الا لقينا هذا فهذا زائد واحد الحاجه يعني ما بقاش تعميل هذاك، يعني هذه ما كتكتبش على شكل تعميل، يعني ما عندهاش حلول في اغ، عندها حلول في السي، يعني عندها حلول في السي. من بعد نشوفوا هذيك هضره اخرى. فباش تعرف انت واش تقدر دير مثلا القسمه الاقليديه ولا لا، كاينه واحد التقنيه اللي بسيطه اللي هي هذه. فاش كتكون مثلا عندك واحد يعني نوريكم كاع القاعده. فاش كتكون عندي مثلا واحد الحدوديه نسميها مثلا بي دو اكس، هاد الحدود واحد البولينوم قسمها لي على واحد بولينوم اخرى كتكتب على اكس ناقص الفا مثلا ولا بيتا ولا سموها اللي بتسموها نتوما. هنايا فاش كنلقى صفر، يعني فاش كنحسب كنلقى صفر، يعني هاد الفا هذا ما كنهضرش على ناقص الفا، كنهضر على الفا. الفا حل هذيك البولينوم، يعني هذاك الفا الى عوضتوه في هذيك الحدوديه غادي يعطيكم صفر. يعني فاش كتكون مكتوبه على شكل اكس ناقص الفا
وكتشوف انت هذاك الفا الا عوضتيه في هذيك الحدوديه كيعطيك صفر، فهذيك الحدوديه راه عندها حدود في اغ. مثلا هنايا عندنا اكس أس 3 ناقص 2 اكس قسمة على اكس ناقص 1. يعني كنشوف انا هاد واحد هذا الا شديتو عوضتو هنا كتشوف واش غادي يعطيني صفر. فعلا الا شديت واحد وعوضتيه هنا غادي يعطيك صفر، غادي يعطيك واحد ناقص جوج هي ناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد هي ناقص جوج ناقص جوج زائد جوج هي صفر. يعني فاش كيعطيك واحد يعني ضروري هنا راه غادي يخرج لك صفر. الا كان هذا حل يعني هنا خاص ضروري يخرج لك صفر. مثلا في المثال الاخر اللي كنا شفنا هذا المثال هذا، هنا شفنا اكس زائد جوج. يعني هذا خصني نكتبو على شكل هاد القاعده اللي عندي اكس ناقص الفا، يعني خص ضروري تكون اكس ناقص الفا. اكس زائد جوج باش نكتبو على شكل اكس ناقص، باش نكتبو على شكل هاد التقنيه ديال اكس ناقص الفا، يعني غادي يولي لي على هاد الكتابه غادي يولي اكس ناقص جوج. يعني باش نخرج في هذيك التقنيه اللي عندي، يعني كندير ليها هاد الطريقه هادي اكس ناقص جوج، بحال ما درت والو. ناقص جوج راه يعني اكس زائد جوج. يعني كنشوف هذاك ناقص جوج الا عوضتو هنا هو الصفر، وفعلا الا عوضتي ناقص جوج هنا راه غتلقى صفر. علاش؟ غتلقى 3 في ناقص جوج 2 هي جوج، يعني 3 في جوج هي 6. لا 12، حيت ناقص جوج الا عوضتي اكس بناقص جوج غتوليك ناقص جوج أس 2. ناقص جوج أس 2 هي 4. 4 في 3 هي 12، يعني توليك 12 زائد 4 في ناقص جوج هي 8. يعني 12 ناقص 8 12 ناقص 8 هي 4. 4 ناقص 4 هي صفر. يعني ناقص جوج راه حل لهاد البولينوم لهاد الحدودية هادي. يعني فاش كيكون حل راه غادي نلقاوه صفر. يعني نتايا فاش كتبغي تحسب واحد الحدودية وخفتي لا تضيع الوقت، شوف بعدا هاد ناقص جوج واش حل، اولا شوف هاد ناقص واحد واش حل. يعني واش تقدر تكتب هادي على واحد التعبير معمل، ولا ما تقدرش تكتبها على داك التعبير. يعني اصلا واش عندها حدود في اغ ولا ما عندهاش حدود في اغ. كنتمنى خوتي هاد الفيديو راه قسمته لكم على جوج، وكنتمنى يعجبكم. و اللي ما فهمش شي حاجه وبغى يسولني على شي حاجه مرحبا، فقط غير يسولني في الكومونتير. غادي معكم بواحد الطريقه اللي يعني غادي ندقى بواحد لا مارش دقه. ما بغيتش نزرب عليكم، ضروري كنبين لكم التمهيد قبل ما ندخلوا للدرس ديال الاتصال. كنبغيو نديرو التمهيد باش على الاقل نرجعوا هذوك المكتسبات السابقه باش ما نلقاوش مشاكل. لانه ضروري هادشي اللي كنشوفوه هنا راه غادي تشوفوه في درس الاتصال في جميع الدروس. وغادي نشوفو في لا فيديو اللي جايه، غادي نشوفو بعض الطرق اللي البسيطه لكيفيه تعميل الحدوديات من اي دوغري، من اي درجه. غادي نشوفو ميثود دونير، يعني خوارزميه اورنر. وغادي نشوفو بعض التقنيات الاخرى. شكرا والى اللقاء.